ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنحل الحلقه الثانيه في الملزمه اللي عندك، في الملزمه اللي انت مستلمها بيج 58. هنحل اسئله الملزمه يعتبر بيج 58 مع بعض. تعال نبدا مع بعض الحلقه الثانيه باذن الله. اول سؤال في التشوز بيقول لك بيج 58، بيقول لك the number of female gametes that results from 5 primary oocyte. انت عندك كل primary oocyte واحده بتطلع 1 اوفم، فلو عندي 5 برايمري اوفوسايت فانا عندي 5 فيميل جميت اللي هي اوفم الادلت. رقم نمبر 2، السؤال ده مهم قوي، اللهم بلغت. the highest level of secretion of FSH كان في اليوم الكام؟ في اليوم الخامس من بدايه النزيف. ان هو الجراف اللي عندك، جراف العربي الاحياء، هتلاقيه موجود ان الاف اس اتش عالي في اول يوم في البروليفريشن، ده الهايست ليفل بتاعه اللي هو اليوم الخامس من بدايه النزيف، اللي هو اول يوم في البروليفريشن. هما الاثنين واحد، بس انت عندك هنا من اليوم الكام من بدايه النزيف، فهو اليوم الخامس يعتبر هو الاجابه الاصح اللي عندك. when person got angry the nerve impulse is transmitted through. النيرف امبلس الاشاره العصبيه، لما بيكون واحد متعصب بتروح السينابس between النيرف and nerve، ولا سينابس between nerve and muscle، ولا سينابس between nerve and gland. يعتبر كل دول بيحصلوا ساعه ما بيكون متعصب. all the previous متعصب بين العصب للعصب والعصب والعضله والنيرفس والنيرف والجلاند، وساعتها all the previous 3D. the highest level of secretion of LH in the كام؟ ده في اعلى ليفل لل LH في اليوم ال 14 من بدايه النزيف. نفس السؤال ده احنا حلينا فكره زيه، بس لما جيت قلت لك اليوم اللي بيحصل فيه ovulation او اليوم اللي هيحصل فيه fertilization، فالاجابه واحده. قلنا vascular cells that act as an exocrine gland يعني exocrine يعني حاجه بتطلع exocrine يعني بتطلع جيوس مش هرمون. يعتبر pituitary gland لا، endocrine. adrenal gland لا بتطلع هرمونز. thyroid gland لا بتطلع هرمونز. بنكرياس برضو بيطلع هرمونز، ولكن برضو في جزء فيه exocrine اللي هو خلايا البنكرياتيك اكني اللي بتطلع البنكرياتيك جيوس through pancreatic duct into the duodenum. يبقى الإجابة بنكرياس عشان فيها جزء منها اللي هي البنكرياتيك أكني اللي موجود، هي اللي بتطلع الجيوسز. فالإجابة 5A بنكرياس. Number 6، each ovary produce 1 ovum. each، ركز معايا في الحتة دي لو سمحت. كل ovary هتطلع اوفم كل قد ايه؟ كل 56 يوم. ليه؟ مش كل 28 يوم بتطلع اوفم؟ ايوه، الست البنت بتطلع اوفم كل 28 يوم. يعني مثلا لو الاوفري دي الاوفري اليمين هتقعد 28 يوم عشان تطلع اوفم، ولكن ال 28 يوم الجايين مين اللي هيطلعهم؟ هي دي برضو ولا الثانيه؟ الترنيتيفلي يا دكتور دي في الشمال المفروض هي اللي المفروض عليها الدور بالفعل، فهنستنى 28 يوم بتاعت الشمال عشان دي تطلع. بمعنى كده يبقى 28 في 2 يبقى 56. فهمت فكره السؤال ايه؟ لما يجي يقول لك الاوفم تطلع كل قد ايه، تقول له كل 28 يوم، ولكن كل اوفري دي هتقعد شهر عشان تطلع، وهتستنى الشهر بتاعت الثانيه اللي هو 28 يوم يعني بتاعت الثانيه عشان تطلع دي تاني، فبالتالي هتبقى 56 يوم. ودي فكره السؤال لو سمحت وركز فيه. The number of pollen grains that are required for the formation of a single seeded fruit. number of pollen grains، اولا كده انا عشان اعمل single seeded fruit انا محتاج عادي 1 pollen grain، مش محتاج اكتر من كده. number of pollen grains required، اي البولين جرين واحد يقدر يعمل seed عادي single seeded يعني بذره واحده، فبتحتاج pollen grain واحد، مفيش اي مشكله. Number 8 بيقول لك the number of ovules that are required for formation of a mango fruit. a mango fruit بذرة زهرة واحدة، فأنا محتاج ovule واحدة، ما عنديش أي مشكلة، هي 1 ovule هيحصل لها fertilization فتعمل لك a mango fruit عشان دي ثمرة واحدة. The number of disulfide bond in IgG antibody، أنا عندي كام antibody في ال IgG؟ قصدي أنا عندي ال IgG ده اللي هو الوايت شيد. عندك كام دايسلفايد بوند؟ اولا انا عندي واحده هنا واحده هنا واثنين هنا، يعني يعتبر 4 دايسلفايد بوند. ولكن لو قال لك في الاي جي ام ساعتها انت عندك يعني ده ساعتها ده سؤال معقد شويه، بس انا قلت اقوله لك. ساعتها تضرب الاربعه اللي عندك دول في 5 عشان انا عندي 5 اميونوجلوبولينز في الاي جي ام، ولكن هنا الاجابه 4. وافهم انا قصدي ايه، عشان اي جي ام في يعتبر 5 ماسكين مع بعض، فكل واحده فيهم 4. ولكن اي جي جي او الاي جي اي او الاي جي اي او اي جي دي عندهم عادي 4 دايسلفايد بوند. السؤال ده مهم وحلو. The immediate immune response of the body to the same pathogen that infected the body before is known as
اللي هو دخل قبل كده ده بالنسبه لي secondary immune response، مش هنعتبرها immune response. immune response لو دخل اول مره، ولكن لو جاء قبل كده يبقى ده بنعتبره secondary immune response. الاجابه 10C. The cells that participate in each natural immunity and acquired immunity. مين اللي بيشارك في الناتشرال والacquired؟ اولا هو الماكروفيج بيشارك في الناتشرال، اعتقد ناتشرال كان في first line of defense second line of defense، بيشارك في السكند. طب الناتشرال كيلر بتساعد في تاني خط دفاع برضه انكلاميشن، وبتساعد برضه في ثالث خط دفاع، يبقى الاجابه ماكروفيج اند ناتشرال كيلر. اي حاجه ثانيه هتلاقيها بتشارك في حاجه والثانيه لا، فالاجابه 11A. نكمل السؤال بعد كده. نمبر 12 بيقول لك يبقى child takes a drugs that causes atrophy in the thymus gland that leads to absence of MHC protein increasing the number of antibody. ايه يا دكتور ضيف ده؟ thymus gland دي انا خدتها فين؟ خدتها في الهرمونز. هيحصل نقص في الديكريس في الثيروكسين هرمون والكالسترين هرمون، بس ده مش سالك هرمونز، سالك immunity. لو الثايموس هرمونز باظت معنى كده مش هيحصل ماتيوريشن للتي ليمفوسايتس، والتي ليمفوسايت دي بيكون قايم عليها السيلولار اميونيتي. فاجابه السؤال ده هتبقى 12C failure of cellular immunity. فكره السؤال اللي انت تتلخبط. خلاص. نمبر 13 بيقول لك MHC proteins are found on the surface of. MHC بروتين دي لما بتطلع على السيرفيس بتاع مين؟ الماكروفيج والبي سيلز. برضه البي سيل بيبقى عندها MHC بروتين، يبقى الاجابه 13D. نمبر 14 بيقول لك transverse links are formed from myosin during muscle contraction by the help of. الترانسفيرس لينكس بتستخدم مين اللي بيشارك في تكوينها؟ الكالسيوم اينز فقط لا غير. ولكن لو قلت لك العضله عشان تعرف تعمل كونتراكشن باستخدام الكالسيوم اينز والاي تي بي الطاقه، والكالسيوم اينز اللي بيعمل فورميشن للترانسفيرس لينكس. هنا بيقول لك ترانسفيرس لينكس ار فورمد بيتكون عن طريق الكالسيوم اينز. ولكن لما اجي اقول لك كالسيوم اينز واي تي بي امتى؟ لما اجي اقول لك بيحصل كونتراكشن عن طريق ترانسفيرس لينكس باستخدام مين؟ كالسيوم اينز هو اللي عامل ترانسفيرس لينكس، واي تي بي طاقه بتسحبها عنك. نكمل الاسئله. question 2 page 60 في الملزمه اللي معاك. write the scientific term. The resistance of the body to new pathogen or that infected the body before. means the resistance of the body to new pathogen. جسم جديد دي acquired immunity اللي جه قبل كده دي المناعه المكتسبه. خلاص. تاني حاجه the hormone which is secreted from the mucous membrane of the stomach. السؤال ده مهم، يا الجاسترين هيجي يا الكوليسيستوكينين هو والسكرتين هيجي، فهنا جاسترين. Number 3 a series of specific defense mechanism used by lymphocytes to resist the pathogen. ركز على السؤال ده immune response اللي هو تبع ثالث خط دفاع. Number 4 a structure found between the skull bones and joined together through the skull serrated tips. ده من الاخر ده الفايبرس تيشو اللي موجود في الفايبرس جوينت. خلاص تمام. لو قال لك الجوينت مفيش اي مشكله. خلاص مش عارف ليه ببص للمايك هنا. تاني give reason. سؤال question 3 بيقول لك physiological support is temporary support while structural support بيبقى حاجه permanent. ركز معايا في الحته دي لو سمحت. physiological support بيعتمد على الميديم اللي بره، في ووتر ولا لا، عن طريق الاسموز، حركه الاسموز الميه عن طريق الاسموز، ودي بتبقى معتمده على الميديم. في ميه هيحصل جينز physiological support، فقدت الميه بره، الميه طلعت بره، فكده انا فقدت الفيسيولوجيكال support. ولكن الاستراكشر support بيعتمد على ترسيب الكيميكال سبستانس، ودي بتبقى حاجه permanent، حاجه مش متغيره، ما ينفعش السبستانس تتشال وتتحط وهكذا. فتقول له عشان physiological support dependent on the presence of water inside the cell, so the cell loses water, it loses physiological support. Why? Structural support بيعتمد على deposition of hard substance على السيل وول وهكذا، زي السليلوز بقى والليجنين والكيتين والسوبرين وهكذا. الحاجات دي بتكون حاجات فعلا. ركز معايا. Number 2 بيقول لك presence of the girdles in the appendicular skeleton of the animals. ايه لازمه الجيردل سواء pectoral girdle او pelvic girdle؟ ايه لازمه ده كله؟ عشان يديني حركه اسهل، يبقى ساعتها تقول له to connect between the limbs and the axial skeleton and to facilitate movement عشان اسهل الحركه. لو عايز تشرح بقى في الامتحان برضه تقول له pectoral girdle بيبقى ماسك ايه؟ بيمسك pectoral girdle بيمسك الupper limb مع الاكزيال skeleton، والpelvic girdle بيمسك مع اللور limb مع الاكزيال skeleton زي vertebral column وهكذا. كل ده عشان يسهل الحركه. Number 3 give reason بيقول لك the movement of the body depends on structure and regulatory proteins.
خلي بالك الحته دي بالنسبه لي مهمه. البروتينز عامه as a muscle depends on the presence of the structure protein، عشان البروتين بيعتمد على ايه؟ المسل بيعتمد على ايه؟ على اكتين ومايسين. دول الاكتين كان thin protein filament، والمايسين كان thick protein filaments، فبالنسبه لي دول بيعتمد عليهم. فده كده ده الاستراكشر بروتين. هي ده السؤال ده ليه علاقه بالدي ان اي شويه، بس عايزك تبقى عارفه عامه. يعني السؤال ده ليه علاقه بالدي ان اي، بس احنا كنا حاطين من ضمن الافكار اللي احنا كنا مجهزينها، اللي يعني لو كان الدي ان اي موجود. بس برضه انت عارف يعني انت واحد مخلص اصلا معايا الدي ان اي، يعتبر كان فاضل فيه حصتين. استراكشر بروتين اللي هم كي اف سي، كرياتين فايبرس بروتين اللي هم الاكتين والمايسين. الاستراكشر ده من ضمن انواع الاكتين والمايسين، ولكن الريجولاتوري اللي هم الهرمونز والانزيمز. فالسؤال ده كان جميل قوي، بس انا برضه هقوله لك عشان تبقى مجمع. يبقى الاستراكشر بروتين هتتكلم عن الاكتين والمايسين ان هم دول بروتين فيلامنتس، ولكن ريجولاتوري بروتين هتتكلم عن مين الانزيمز او الهرمونز او الانتي بودي اللي موجوده وبيساعد في الحركه. هتقول الاسبايكلين ده كيميكال عندك، والكولينستريز انزيم، بس لازم تذكر كولينستريز انزيم ده اللي بيساعدني في الكونتراكشن ريلاكسيشن. give reasons a person cannot be infected with measles twice. خلي بالك الحته دي الحصبه ما بيجيش غير مره واحده. هتقول له عشان هو بيكتسب مناعه acquired immunity against it by forming memory B cell و memory T cells عن طريق secondary immune response. لو عايز اشرحها زياده بسيطه. بس فكره السؤال هنا لو جيت قلت لك زي a person cannot be affected with measles twice، يعني ما بتعيديش مرتين من الحصبه، ما بيعيديش بالتشيكن بوكس مرتين من الحصبه. قلت لك يا عم ما بيتعيديش من ستريبتوكوكس نيمونيا بكتيريا، اسم غريب اول مره تشوفه ما يخصكش ايا كان اسم المرض. لو قال لك الكورونا فايروس ايا كان، لو قلت لك المرض ده ما بيجيلكش مرتين، ما بيجيلكش غير مره واحده، الاجابه ما بتتغيرش. هتقول له عشان هو بيكتسب مناعه مكتسبه acquired immunity against it عن طريق ان هو يعمل memory cells، وتشرح الميموري بي سيل والميموري تي سيلز عن طريق اللي هي السكندري immune response. بيبقى fast response no symptoms بتظهر عليه، عشان بيبقى الايفكت بيبقى سريع جدا fast response. نمبر 5 بيقول لك بنكرياس preserve glucose level in the blood constant. بنكرياس بيخلي الجلوكوز ثابت. يبقى انت لازم توضح له ان البنكرياس فيه نوعين من الخلايا، خلايا الالفا سيل اللي بتطلع هرمون الجلوكاجون اللي بيعلي الجلوكوز اللي احنا بنعتبره هرمون الصيام. لو الجلوكوز قل الجلوكاجون يعلي للنورمال. طب يا دكتور ضيف لو الجلوكوز زاد، الانسولين اللي بيطلع من خلايا البيتا سيلز بيقلل الجلوكوز للنورمال. يبقى انت هتشرح له الحته دي تقول له due to presence of alpha and beta cell secrete glucagon and insulin they regulate the glucose in the blood عن طريق ان هو يخلوه من 80 ل 120 مللي جرام per cube 100 سنتيمتر كيوب. Number 6 cellular immunity is more important than humoral. السؤال ده فكرته ايه؟ ان السيلولر اميونيتي انت يعتبر السيلولر اميونيتي انت بتحفز معاه الهرمون، فانت ده لازم تعرف، ولكن الهيمورال مش بيحفز معاه ايه؟ السيلولر. هتقول له عشان it resists large number of antigens by using طبعا السيلولر دي يا جماعه بتستخدم بقى التي ليمفوسايتس اللي بتبقى ادق بقى تي سايتوكسيك والحاجات دي، فبتبقى more effective عن الهيمورال. برضه الهيمورال مهم بس هي more effective عن طريق ان هو بتقول له عشان as it resists large number of antigen by using the T cells and have receptors that vary from T cell to another due to the difference in the immune response against the antigen and also humoral is a part. الهيمورال اللي هو بقول لك ان هو جزء من اجزاء السيلولر immunity. لو تفتكر لما كنت بقول لك في السيلولر اميونيتي ان احنا كنا بنطلع السرينه اللي هي السيتوكينز، كانت بتنادي كل الماكروفيج لارج اماونت، بتنادي البي ليمفوسايتس اللي هي عشان تطلع انتي بودي، وده طبعا الهيمورال ميديتد. يعني في السيلولر السيتوكينز راحت حفزت البي ليمفوسايتس اللي هي تبع الهيمورال. فبالنسبه لي السيلولر اقوى عشان هو السيلولر نفسه اصلا معاه من ضمنهم الهيمورال. فهمت الفكره ماشيه ازاي؟ وطبعا ده نتيجه برضه ان السيلولر بيبقى معتمد على التي ليمفوسايتس وعلى حسب الريسبتورز اللي عندك وهكذا. Number 7 بيقول لك the mucous membrane lining the alimentary canal play an important role in digestion process. الميوكس ممبرين طبعا هتتكلم على الحته بتاعت الجاسترين هرمون، والحته دي هتقول له بقى عشان كونتين جلاند سكريت دايجستيف جوس. خلاص. ان اديشن برضو الميوكس ممبرين ده بيطلع هرمون زي الجاسترين هرمون او طبعا احنا بنقول alimentary canal يعني انا كده هحسب عادي بالنسبه لي ستومك والانتستين هعتبرهم، فنقول له الجاسترين اللي بيطلع من الاستومك او السكرتين مهم هو كواليسيستوكينين، ساعتها بيطلع من الانتستين يروح يحفز البنكرياس ان هي يطلع بنكرياتيك جوس. نمبر 8 بيقول لك milk secretion and releasing from mammary gland of a lactating mother. ساعتها هتقول له milk secretion ده بينتج نتيجه prolactin هرمون، ولكن milk releasing بينتج نتيجه الاوكسيتوسين هرمون. تقول له prolactin hormone which stimulates the mammary gland to secrete milk and produce milk, while oxytocin hormone stimulates mammary gland to release milk and
او بنسميها حتى ميلك لاتنج هرمون، بنسميه كده ميلك لاتنج هرمون او ميلك ريليزنج هرمون ساعه الولاده طبعا الاوكسيتوسين. Number 9 بيقول لك the decrease in the glucose level in the blood is accompanied by increasing the glycogen level in the liver and muscle. يعني ايه نقص الجلوكوز في الدم بيصاحبه زياده الجلايكوجين في الليفر؟ حبيبي هو مين اللي بيقلل الجلوكوز في الدم؟ تقول لي الانسولين يا دكتور ضيف. كنت بقول لك هو بيقلله ازاي؟ ازاي هقلل الجلوكوز الموجود في الدم؟ اقلله عن طريق ان انا احوله لجلايكوجين او احوله لجلايكوجين في الليفر او المصل. هتقول له due to the effect of insulin hormone اللي هيسبب اوكسيديشن للجلوكوز جوه السيل and اهو excess glucose is stored in the liver and the muscle in the form of glycogen. حد عنده اي مشكله في الكلام ده؟ برضه مش هتعرف ترد عليا عشان انت مش سامعني غير فيديو. خلاص اكمل. What will happen of shortage in ATP in the muscle؟ بص يا سيدي، نقص ال ATP في العضلات هيسبب ايه؟ هيسبب ان transverse links دي كنت بحتاج ATP عشان اعرف اعمل contraction، وبرضه بحتاج ATP عشان اعرف اعمل relaxation. فبالنسبه لي العضله يا اما may lead to، ساعتها هتقول له may lead to prevention of the transverse links separation، ان هي تسيب الاكتين فيحصل العضله تفضل في حاله الكونتراكشن and cannot relax causing muscle spasm، او ممكن برضو العضله ما تبقاش قادره ان هي تعمل كونتراكشن. يا ده يا ده. ففي الحالتين لو وضحت الاثنين، بس اهم حاجه ان انت توضح لي برضو من ضمن الحاجات اللي انت واخدها دايركت قوي اللي هي الماسل سباز على كلام عمنا هاكسلي، قال لك الترانسفيرس لينكس الاي تي بي مش هتعرف تفك، مش الاي تي بي الترانسفيرس لينكس مش هتعرف تفك من الاكتين، فبالتالي العضله تفضل في حاله الكونتراكشن. tendril of the B plan didn't find a support. لو التندرل ما لقيتش سبورت ايه اللي هيحصل؟ it will wilt and die، التندرلز هتموت، فبالتالي النبات برضه هيموت. enlargement of the anterior and adrenal cortex. حبيبي لو حصل enlargement of the adrenal cortex معنى كده هرمونات الادرينال كورتكس هتتلخبط. يعني ايه يا دكتور ديف؟ هتقول له ساعتها هيحصل ده نتيجه بقى اللهم احفظنا تيومر في الكورتكس او ايا كان، هيحصل disturbance في الهرمونات اللي طالعه، سواء بقى المينرالو كورتيكويد هيتاثر، سواء بقى الجلوكو كورتيكويد هتتاثر، سواء السكس هرمون هتتاثر ويحصل سوري infertility due to the disturbance in the hormones. ده طبعا هيحصل بقى لو حصل تاثير في السكس هرمونز اللي طالعه من الكورتكس، هيحصل masculinization in females and feminization in males، وهيحصل atrophy للجونتس من ضمن الحاجات برضو اللي هتتاثر. لو قال لك the deficiency of in the secretion of the thymosin hormone in a human، خلي بالك الثايموسين هرمون لو قل ايه اللي هيحصل؟ هيحصل عدم نضج للخلايا التي ليمفوسايت مش هتتكون. هتقول له this will affect negatively on the human immunity. Lymphoid cell will not be maturated and differentiated into different types of T cells. يعني من الاخر التي سيل مش هيحصل لها maturation، ان الثايموسين هرمون ده هو اللي كان بيخلي الليمفويد ستام سيل اللي هي لسه بيبي ليمفوسايت ان هي تكبر ويبقى maturated to become T lymphocytes، وهو كمان بيعمل منها تايب، فده مش هيتكون. Number 5 بيقول لك absence of MHC protein from the body. لو الام اتش سي بروتين مش موجود، ساعتها ده العلم اللي كان بيظهر الانتيجين على سطح الماكروفيج او البي ليمفوسايتس، فساعتها التي هيلبر مش هتعرف تتعرف على الجسم الغريب اللي عندك، فساعتها تقول له the T helpers cannot recognize the antigen so it cannot be activated. عمر ما التي هيلبر هتتاكتف في هذه اللحظه، ساعتها failure لمين؟ للاكوايرد اميونيتي كله مش هيعرف يشتغل. الاكوايرد اميونيتي بيعتمد على الليمفوسايتس اللي لازم يكون التي هيلبر تكون تعرف تتاكتف فيها، فبالتالي ده كله ده مش هيحصل. شايف الاسئله بتاعت الاميونيتي بتيجي ازاي؟ مش عايزك تعقد نفسك، مش عايز انت نفسك تقول اسئله، انا هجيب لك ايه الاسئله وازاي بشرحها لك وازاي بتعرف تفكر، الموضوع جاي بمنتهى البساطه، ما تقلقش. عايزك بس تدوق اعصابك، هو اللي يعرف يخليك تبقى كويس. بتسمع مني الشرح اللي انا شرحته لك بالطريقه الجديده اللي انا عملتها لك، واتمنى ان هي تكون عجبتك. وبعد ما بتسمع مني الشرح، انت بتقعد تذاكر الملزمه بسرعه، ملزمه النوتس الاصليه، وبعد كده تمسك ملازم المراجعه بتاعتي تحل زي ما انا بحل كده. انا بشرح لك جزء معين والباقي كله متجاوب، ما تقلقش. انا بس عايزك تبقى مطمن باذن الله، تجيب ال60 من 60 باذن الله بطريقه بسيطه وسهله، ما تتعبش نفسك خلاص ولا توتر نفسك. الموضوع انت تمام جدا والله، وربنا هيكرمك طول ما انت بتتعب. اكمل السؤال نمبر 6. absence of antigen from the surface of microbes. ده بيبقى اخطر حاجه الانتيجين لما ما يكونش موجود على السيرفيس اوف مايكروبس.
لو عايز تعرف قصدي ايه وربطها لك بالدي ان ايه، بس ده مش عليك، بس ده هتاخدها باذن الله في الجامعه وتدعي لي. فاكر لما كنت بقول لك البكتيريا ترانسفورميشن التجربه بتاعتها، لما كنت بقول لك في نوعين من النيومونيا بكتيريا، نوع شرس ونوع رقيق. عارف مين النوع الشرس؟ اللي هو الاس تايب، اللي هو السموث. يعني ايه سموث؟ يعني الممبرين بتاعه بيبقى ناعم، ودي بتبقى مصيبه. ده بيبقى اقذر الحاجات اللي داخله جسمك، بتبقى حاجات مميته شرسه بتموت. ليه؟ ان انا مش عارف اتعرف عليه، ما عندوش انتيجين، مش عارف اقفشه. فده بيبقى اخطر حاجه. لو عايز تعرف العلم اللي عندك او اللي عليك اللي انا ربطته لك، بس انا بحاول اخليك تبقى واحد فاهم، ما تكونش واحد بتحفظ وانت مش فاهم. Absence of the antigen from the surface of the microbes. تقول له the lymphocytes will not be able to recognize the microbes, so these microbes cannot be destroyed. فساعتها هيحصل spreading in the body، هيعمل invasion lead to death، هيموتك. تعال تلك. Antigen neither treated by the macrophages nor presented on their membranes. ساعتها بيقول لك لو الانتيجين ما يتحصلوش يعني ما تعاملش الماكروفيج، ما تعاملش مع الانتيجين اللي على سطحه، او absence اصلا of lysosomal from macrophage. من الاخر يعني الماكروفيج ما اشتغلش. ايه اللي هيحصل؟ حبيبي هو الماكروفيج لو ما اشتغلش كده تي هيلبر هتعرف تتعرف ان في جسم غريب موجود في الجسم؟ لا. يبقى بالتالي هتقول له the antigen will not be destructed. الانتيجين مش هيتكسر into fragments and will not be digested and engulfed by macrophage and will not be presented on its surface, so the T helper أو أهم حتة the T helper will not recognize them، مش هتعرف تتعرف عليه. فساعتها هيعمل spreading in the برضه في الجسم وهيعمل death. Absence of the memory cells. Absence of the memory ايه يا حبيبي؟ cells. معنى ان مفيش memory cell يعني انت كل شويه تعيا في مرض الحصبه، كل شويه يجي لك مرض الحصبه، كل شويه يجي لك جديري، كل شويه يجي لك الامراض اللي بتيجي مره واحده هتجي لك كل شويه. هتقول له ساعتها immune system cannot respond quickly، مش هيعرف يتعامل بسرعه to the same pathogen which had infected the human in the past، الاعداء قبل كده. So the second زي ما انت شايف في الشاشه جنبيه، so the second immune response will be very slow leading to appearance of the symptoms. الاعراض هتظهر عليك تاني وكل شويه تفضل تتعب. طبعا mention the site and function of amnion membrane. طبعا مهم قوي، ركز فيه ممبرين مكانه فين والكلام ده كله سهل. كوريان برضو احنا شرحناه لسه من شويه. المايكروبايل مهم قوي، موجود في الاوفيل في الامبريو ساك. اتقلاو طبعا دوره ان هو موجود في الاوفيل اوف ذا فلاور تحت خالص الخرم ده. بيبقى دوره ان هو ليه دورين، خلي بالك ليه تو فانكشن. بيفور فيرتلايزيشن دوره ان هو يساعد في الفيرتلايزيشن عن طريق ان هو allow the passage of the two male nuclei، فبيساعدني في الدبل فيرتلايزيشن وان انا اعمل فيرتلايزيشن. وبعد ما البذره تتكون بيساعد بمرور المياه allow the passage of water for seed germination. يبقى دور الميكروبايل لازم تكتب الاثنين. لو عايز السؤال ده عليه درجه هيبقى ليه نص هنا ونص هنا. ركز معايا لو سمحت. سيرتولي مهمه برضو السنه دي، هو الميكروبايل مهمه، سيرتولي مهمه، وهتشوف موجوده فين. موجوده ان ذا seminiferous tubule inside the testis. فانكشن بتاعتها سيرتولي، وحشني والله قوي. ركز معايا. السيرتولي دي بتعمل ايه؟ شايف السبرم ماسك فيها بتعمل ايه؟ nourishment للسبرم، اكل السبرم inside the testis. وبعض الساينتست believe that the Sertoli has an immunity function. من الاخر يعني ليها immunity function. interstitial cells برضه من الاسئله المهمه اللهم بلغت، بتكون between the seminiferous tubules inside the testis. function بتاع interstitial cell ركز بقى معايا عشان انت بتكتب function واحده فيها 3 تيهات، فبتطلع التستوستيرون هرمون اللي بيسبب ايه؟ تستوستيرون هرمون يعتبر هي بتطلع تستوستيرون واندروستيرون. ركز معايا، تستوستيرون واندروستيرون اللي هما الاثنين بنسميهم اندروجينز. دول بيسببوا ايه؟ احنا عارفين هو بيسبب الميل سكندري سكشوال كاركتر اللي هو ايه؟ فيشل هير، ديب فايس، سترونج ماسل. وبتسكت. لا كمل الهرمونز بتاعت شابتر 2 مهمه عليك لازم تكون كاتبها. اللي هو بيعمل جراس للبروستيت جلاند والسيمينال فيسيكال. لازم تكتب الجراس اوف بروستيت جلاند والسيمينال فيسيكال اللي هي الفانكشن اللي تبع شابتر 2. خلاص بتنساها والله ما بلغ. زي ما احنا قلنا الارشيجونيا موجوده في الانتيريور ريجن اوف ذا اندر سايد اوف ذا جاميتوفايت. الفانكشن بتاعتها طبعا هي بتعمل فيميل ريبرودكتيف اورجان ان ذا فيرن وبروديوس اللي هي الجميت اللي هي الاج باي ميتوزس. عندك ما فيش اي مشكله طبعا، هي اج بروديوس اج مش اوفر باي ميتوزس. النيوسيلس برضه مهم. نيوسيلس surrounds the embryo sac. function nucellus بيبقى nutritive tissue for feeding of the ovule والاجز اللي موجوده في الاي formation of ovule. خلاص. number 8 graphian follicle ماله موجود inside the ovary. function بتاع graphian follicle
اوفن بيكبر الجرافيان فوليكل ده ماله؟ الفانكشن بتاعته ده الجرافيان فوليكل احنا كنا عارفين ان هو بيطلع هرمون الاستروجين هرمون وهكذا. يبقى الفانكشن بتاعت الجرافيان فوليكل the ovum mature inside it and liberate into for during ovulation phase by the action of and also secrete. هو ده اهم فانكشن. جرافيان فوليكل secrete estrogen hormone that stimulates the growth of the new endometrium. sepals or calyx مالهم؟ بس طبعا ده collectively called calyx بس عشان ما تبقاش متلخبط يعني. ده الاوتر whorl of the flower اللي هو calyx. function sepals بيعمل protect. السيبل ده سبل ودي جالاكس ده فاكرها؟ ده اللي بيبقى function بتاعتها protect ورد wind rain drought، يبقى بيحمي الفلاور against wind rain ودروت. gums مهمه برضو. it surrounds the site of the infection of the plant، بيحاوط المكان منطقه الانفكشن اللي حصلت في النبات. function prevents the entry of the microbes inside the plant. waxy layer in the plant بيكون covers the outer epidermis of the plant. function بتاعته ان هو بيكون طارد للميه water repellent، عشان الميه ده بيبقى منطقه جيده لنشاط البكتيريا والكائنات البدائيه، فهو بيمنع ان البكتيريا والحاجات دي تتكاثر على الحته دي. السؤال رقم 12 lymphocytes. اولا كده نسبه الليمفوسايتس تمثل من 20 ل 30% من عدد الوايت بلاد سيلز. مكان الليمفوسايت موجوده inside the forming inside the bone marrow and maturated inside the lymphoid organ، وبتبقى اوريدي موجوده في الدم بتاعك في الوايت بلاد سيلز عامه في البلاد، وموجوده برده في الليمف. لازم تقول الاماكن دي. احنا كده عرفنا مكان بدايتها فين على حسب الليمفويد اورجن. وبرده ما تنساش ان المفروض تكتب ان هي موجوده inside the white blood cells and inside the blood and lymph. خلاص. فانكشن بتاع الليمفوسايتس اهو مكانها they revolve in the blood searching for microbes or foreign body using their defense mechanism، ان هم يعرفوا يمنعوا ان الجسم الغريب اللي دخل الجسم ده يمنعوا ان هو يتكاثر او ينتشر جوه الخلايا ويدمروه. خلاص. question 6 what is the result of deficiency of FSH hormone in male؟ طبعا اي حاجه هتسبب ان محدش يقول لي الميل هيموت، ماشي، ما كلنا عارفين ان الميل هيموت، ولكن لازم تكون عارف ان الاف اس اتش ده كان بيبقى من عند الميل seminiferous tubules وبيعمل له السبيرمز will not be fermented، فهيحصل يبقى الميل ده infertile male. لازم تقول لي infertile male وتقول له الفانكشن بتاعت الاف اس اتش مش هتتكون، ولازم تقول الفانكشن ان تقولها يعني. الهيومن لو injected with ADH هرمون، هو هرمون ال ADH ده بيعمل ايه؟ increase reabsorption of water from the kidney tubules، فبالتالي بيقلل اليورين اماونت. معنى كده ان الميل ده مش هيعمل يورين خالص، واليورين هيفضل جوه جسمه مش هيطلع، وهيعلي له البلاد بريشر قوي. فبالنسبه لي هتقول له increase the blood pressure decreasing the volume of urine excreted as this hormone increases the absorption of water from the nephrons. ثالث حاجه بيقول لك what is the result of injection of a pregnant female in the 5 months with oxytocin hormone. هرمون الاكسيتوسين هرمون المفروض من معلوماتك ان هو بيعمل increased uterine contraction، يعني بيساعد في عمليه الولاده وبيخلي البيبي ينزل، فبيعمل هرمون الطلق، بيطلق البيبي. فلو احنا اديت الهرمون الاكسيتوسين هرمون من ايا كان مصدره، حطيته لواحده حامل في الشهر الخامس، فبالتالي الست دي هتولد في الشهر الخامس، وساعتها هيبقى ولاده البيبي ما اكتملتش، فيحصل abortion will occur. بعد كده هتقول له بقى خلاص contraction to expel the fetus abortion occurred due to the stop of embryonic development. سؤال نمبر 4 بيقول لك the removal of the posterior lobe of pituitary gland from a pregnant female. ركز بقى معايا. البوستيريور لوب دي، اولا البوستيريور pituitary gland ده، البوستيريور لوب بتاع pituitary gland بيطلع 2 هرمون ADH واكسيتوسين هرمون. وخلي بالك البوستيريور لوب بتاع pituitary gland ليه ADH ملوش اي علاقه اعتقد بالبريجننت woman. اما الاكسيتوسين هرمون لا ليه علاقه. ساعتها هتقول له البيبي ويل جوز هارد ديليفري. ساعتها ليه؟ والميلك مش هيطلق، فالبيبي ده مش هيلاقي اكل من المامري جلاند، والدليفري هتبقى ولاده صعبه جدا، وساعتها مش هيحصل دليفري نتيجه شورتج اوف اوكسيتوسين هرمون. سؤال نمبر 5 بيج 64 في الملزمه عندك hyper secretion of thyroxine hormone from the thyroid gland. hyper secretion of thyroid gland from the thyroid gland. ساعتها هتقول له as الاكزوثالاميك جايتر، فبيبتدي يحصل عليه السيمبتومز بتاعت الاكزوثالاميك جايتر. حاجتين بشوفهم بعيني، عيني بتطلع من مكانها protrusion of the eyeballs، وبيحصل برضو enlargement of the anterior part of the neck، وتقول له بقى increase food oxidation والكلام ده، فلازم تشرح الكلام ده. نمبر 6 وركز في السؤال ده لو سمحت، الاسئله اللي بقولها دي اسئله مهمه. iodine deficiency in food water or air. لو الايودين حصل له ديفيشنسي ساعتها هيحصل لازم تقول له simple goiter. خلاص. as iodine is essential element for formation of thyroxine hormone، فبالتالي هيحصل simple goiter.
وعلاجه تروح للدكتور ويدي لك ايه؟ ايودين سبلمنتس عنه. هايبر باراثايروديزم. هايبر باراثايروديزم ده سببه هيحصل لو حصل هايبر باراثايروديزم، معنى كده ان الباراثرمون هرمون هيزيد، والباراثرمون هرمون ده بيزيد هيزود الكالسيوم في الدم. وايه المشكله حبيبي؟ ما هو الكالسيوم ده جايبه من البونز، فابتدي هيحصل البون هتبقى فراجايل والحاجات دي كلها. يبقى هايبر باراثايروديزم لا يحصل increased calcium in the blood, increased calcium withdrawn from the bone become fragile and liable to fracture وسهل ان هو يتكسر. hypoparathyroidism لو سمحت صحيح ركز معايا في الحته دي، هيجي لك حاجه من الاثنين، يا هايبر باراثايروديزم يا هايبوباراثايروديزم، بس عايزك تركز معايا لو سمحت. اوعى سرعتك في الامتحان وانت مش واخد بالك من راس السؤال تقرا هايبر هايبو، تقرا هايبو هايبر. ركز هايبو لو سكريشن، وتبقى مركز ان دكتور ضيف حذرني ان انا ما اتلخبطش واقرا كلمه عكسها، ما تكونش تبقى عارف الاجابه وبغبائك تضيع الدرجه منك نتيجه عدم انك انت مش دقيق في قرايه السؤال، فبالتالي ضيعت الاجابه منك مع انك عارف الاجابه. فلو سمحت تيك كير بالذات في هايبو وهايبر. الناس بتتلخبط منها يقول لك اخ ده انا كنت محتاج اقول هايبو، ايه ده انا كان قصدي ده انا عارف الهايبر والله بس كتبتها هايبو. لو سمحت ما تضيعش درجه منك. طبعا نقص الهايبوباراثايروديزم هيسبب ان الكالسيوم يفضل قليل، فيسبب لك painful muscle spasm وكونفالجن وتشنجات ونيرفس instability. نمبر 9 increase the calcium level in the blood. ساعتها لو الكالسيوم زاد في الدم ساعتها دور الكالستنين هو اللي يقلله. خلي بالك انا قلت لك الكالسيوم زاد في الدم طبيعي، ما قلتلكش مرض. الكالسيوم زاد في الدم يعني كلت اكل شربت لبن كتير ايا كان، فبالتالي الكالسيوم زاد، فساعتها هتقول له secretion of calcitonin هرمون لازم يطلع عشان يمنع ان الكالسيوم يزيد في الدم. لو قلت لك man is subjected with emergency situation، ركز معايا في السؤال ده، ساعتها هتقول له طبعا ده لازم تقول دور الادرينالين ايا كان. جبت لك نفس فكره سؤال، جبت لك مثلا واحده بتجري من كلب، ساعتها برضه نفس الفكره هتقول الادرينالين وتقول الفانكشن بتاعته اللي انا لسه قايلها من شويه. tumor in the adrenal cortex برضه كنا قايلين السؤال ده هيحصل ماسكولينيزيشن للفيميل والكلام ده كله. deficiency in the insulin secretion ده هيسبب diabetes mellitus مهم جدا جدا. diabetes mellitus هيحصل لو نقص الانسولين هيحصل، فبالتالي هيحصل الجلوكوز هيفضل عالي في الدم، فالجلوكوز هيبقى عالي في الكدني فهينزل في اليورين جلوكوز كتير فهيسبب micturition تبول كتير وثيرد sensation وهكذا. An adult female is injected with testosterone hormone. لو adult female اتحقن بالتستوستيرون بتاع الرجاله ساعتها appearance of the male secondary sexual character on hair، فممكن بقى تقول له بقى يطلع لها masculinization يعني من الاخر الفيميل وتقول الاعراض اللي ممكن تظهر. طبعا طرق منع الحمل مهمه. write short notes about contraceptive pills. انا بجمع لك الدنيا عشان كاني انا معاك. contraceptive pills حبوب منع الحمل خلي بالك مهم. اللهم بلغت. birth control sex control. birth control يبقى حبوب منع الحمل او condom او coil او surgical sterilization. sex control بتاعت الجميد بانكس اخر صفحه مهمه، جميد بانكس مهمه. هتيجي ركز معايا في الحته دي هتقول له السكس كنترول يا بلامتك الكتريك فيلد يا اما سنترفيوجيشن اللي هو الافكت بتاع الخلاط بالكهرباء. السنترفيوجيشن ده شبه الخلاط، كهرباء الكتريك فيلد او ليمتد طبعا لازم تقول له ليمتد الكتريك فيلد. انا وضحت لك الفرق. طبعا حبوب منع الحمل والطرق منع الحمل احنا عرفناها. طبعا السيد شرحنا الاكس اندوسبيرميك سيد والاندوسبيرميك سيد. طبعا ترو فروت احنا عارفين يعني ايه ترو فروت، يعني اوفري هي اللي مخزنه اكل. الفروت اللي انت بتاكلها هي نتيجه ان الاوفري هي اللي مخزنه اكل. ده الدكتور ضيف يعني ايه فولس فروت؟ فولس فروت يعني الفروت اللي انت بتاكلها ثمره خاطئه كاذبه. يعني ايه؟ يعني من الاخر زي التفاح. التفاح ده الابل انت ما بتاكلش اوفري، ولكن اللي خزن اكل الريسبتيكل. يبقى ايه تعريف الفولس فروت؟ لما اي حاجه غير الاوفري هي اللي تخزن اكل بيسمى فولس فروت. واخد اكزامبل عليها الابل اللي خزن اكل هو الريسبتيكل. تست تيوب بيبيز برضو من الحاجات المهمه شرحناها ان احنا بنجيب التست تيوب ونحط فيها السيمن ولازم تقول her husband and the ovum of his wife وحطيناهم in a nutritive medium في suitable conditions لحد ما وصلت لحجم ماريلا and re-implanted ترجع تتزرع تاني inside the uterus of his wife. وساعتها انا عملت كده الفيرتلايزيشن externally بره.
رينيوكليشن شرحتها من شويه، سلايدنج فيلمنت ثيوري شرحتها، سكالرين كايم از سترونج سبورت اللي معمول من سيليلوز ولاجنين وقلت الاسم الثاني فايبر سيل ستون سيل شرحتها. The movement as a result of coordination of the skeletal and muscular system explain. طبعا انت هتوضح الحركه بيدي اوردر لمين. خلاص الموضوع ده كده. الحلقه الثانيه الماسكولار سيستم كونتراكشن والحاجات دي كلها توضح كل سؤال فيهم. كده كان الحلقه الثانيه عملتها. لو سمحت الاسئله مهمه، بس طبعا بعد ما انت تكون ذاكرت تعمل فوكس على الاسئله دي. انا ما بقولكش ذاكر سؤال باجابه. طبعا الملزمه اللي انا مديها لك ملزمه ليله الامتحان، صدقني احنا تعبانين فيها جدا عشان نعرف نوصلها للمرحله اللي معاك باذن الله على قد ما تقدر تكون بتفيدك. فيها اسئله كتير مهمه بيني وبينك الامتحان، بس يستحسن انا عملت لك برده تعبت تاني. انا عملت لك فيديوهات شرح وفيديوهات حل، جمع الاثنين مع بعض، مالكش دعوه باي حاجه قديمه قبل كده، وصدقني هتلاقي الموضوع معاك مناسب، وباذن الله 60 من 60 باذن الله هتكون مقفل الامتحان. اطمن وشد حيلك. شكرا.